وتستلم هاي السيارة الشاي. قرب لي، باوع جمال السياره، قلب محرك نيسان. تقرب يمي، تقرب يمي، باوع لي. هاي الشاين 2025 متوفرة باللون الابيض واللون ال silver، جيرو محرك نيسان و11,500 باليوم، يعني القسط 344,000. تعال باوع المساحة الداخليه، باوع لي، السيارة كلش حلوه، تسجيل مفتوح، ديالى بغداد صلاح الدين، متوفرة باللون الابيض وال silver. تعالوا نشوف المقصورة الداخليه، قرب خلي يشوفون هاي الالوان الحلوه، سيارة حلوه. خلينا نشوف الوجه مال السيارة ايضا. تعال من هاي، هذا وجه السياره، شوية انت اللي قرب المويه خليه يشوفون واضح. السيارة متوفرة هذا الحساب، السيارة باللون الابيض وال silver و11,500 باليوم، يعني 344. عنواننا ديالى بعقوبه، مجاور كراج البحيرة.